اللهم أغيث أهل فلسطين اللهم انصرهم اللهم كن لهم نصيرا ومعينا اللهم إنا نستودعك أهل فلسطين فاحفظهم وانصرهم وخذ الظالمين أخذ عزيز مقتدر اللهم تقبل شهداء فلسطين وارفع درجتهم واشفي جرحهم وفك أسراهم اللهم منزل الكتاب ساري الحساب اهزم الأحزاب اللهم اهزمهم وزلزلهم اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم اغفرهم بما شئت قال النبي صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم قال الله تعالى في الفرقان المجيد يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين وفي الآية الأخرى قال الله تعالى الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا اللهم انصرنا على القوم الكافرين والمنافقين والمشركين والملحدين والمجوسين اللهم احفظ أطفال فلسطين وارزقناهم رزقا كريما الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله المالك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد اللهم ثبت أقدامنا على أهل السنة والجماعة وثبت أقدامنا على مذهب الأربعة وثبت أقدامنا على طريقة الأربعة بوسيلة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصرنا على الملحدين والمجوسين كما قال الله تعالى في الفرقان المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على محمد النبي الأمي صلى الله على محمد النبي الأمي صلى الله عليك يا محمد نورا من نور الله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اللهم احفظ أطفال فلسطين وارزقناهم رزقا كريما اللهم تقبل آملنا بوسيلة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم وتقبل بوسيلة أهل بيت اللهم تقبل يا رب العالمين.